المهم هاد الفيديو راه صورته وما كنتش الصوت خدام، انا غنهضر في بلاصتي. المهم هادي واحد l'appareil hachoir manuel، يعني اللي بغى hachoir manuel، يعني ما بغى لا موتور لا والو، ما بغاش داك الصداع الراس تخسر ليا ولا شي حاجه. وبالاخص الا كان هادي راه اللحم كطحنوا. شوفوا هنا درت فيها البصله، غندير مطيشه حتى هي. المهم غير تقطعها شويه، لوح كلشي، يعني ما يبقاش تفكر نهائيا، لوح كلشي وطحن ليا. نعم السيارة كبيرة تبارك الله، راه ماشي حجم عائلي كبيره. يعني هادشي راه درت داكشي، راه درت غير مطيشه وبصلات، تقدر دير جوج مطيشات جوج بصلات. اول حاجة كما كتطلع هنا كتكون عاصية شويه، خصك تورك الضربة الاولى، تورك مزيان باش تدور داكشي شي، عاد كتبقى تورك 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 مزيان. شوفوا تبارك الله كيفاش وجلات شلاضه شلاضه شلاضه، ما كاين لا قطع لا والو. هاي شلاضه، عمر لي نعم السي المقله ديالك ولا دير اللي غدير. وبالنسبة الى بغيتي ترجع la sauce، راه ما عليك غير تبقى تورك تورك، راه غترجع la sauce، يعني بلا ما تفكر في ماكينة ديال الضو ولا شي حاجه، غير بقى تورك هكاك راه كطحن داكشي كيولي بحال الماء. وباحسن حاجة فهمتي، احسن حاجة هو انك كتشد العبار ديالك، يعني كتشد العبار ديالك على حساب كل واحد شنو بغى. اللي بغيتي على قبل la sauce مطيشه والبيض، بغيتي على قبل على الساندويتشات، المهم بزاف الحوايج. وهذه راه ماشي غير مطيشه وبصله، راه اي حاجة كطيح في دماغك، راه اللحم دير فيها اللحم راه غطحنوا ليك وترجعوا لك كفته. الثمن احسن ثمن عند espace طيب فقط 30 درهم، 30 درهم في بلاصة 80 درهم، 30.